Et ارواحوا découvrir واش كاين داخل هادي. Apparemment c'est des produits اللي حنا البنات نحبوهم بزاف، وقلت والله غير نحضركم معايا باش نديرو unboxing كيف كيف. هادي من عند Rose Beauty. اوه، premier produit اللي هو هاد ال gloss تاع la marque Gisou، هكا يقولوا لها. المهم لازمكم تشوفوا هاد الموديل بالذات، هاد la marque les gloss تاعهم قنبله، vraiment نموت عليها. شوفوا بلي فيها هكا واحد la brillance داخل، top. Deuxième produit اللي هو هذا، je pense que هدايا فيه ثلاثة داخل. اوه، so girly. وش من la marque دي؟ La marque اوليبولا. Genre effet ماشي too much. اوه، ولك شو هادي بر هاد ال gloss كيف كيف la couleur تاع. Troisième produit عندنا lip oil، تقدروا genre تدمجوه à l'aise. شوفوا لي هاد اللمعة اللي هنا الخفيفه، لمعة جد خفيفة بزاف، هايلة بزاف، شابه. Éclat naturel، effet bonne mine، j'adore effet bonne mine. شوفوا la couleur شحال شابه تاع Dior les filles، واو. شوفوا راني نوريكم les produits هادوما باش même نتوما تقدروا تكومونديو، راكم تجهزوا. او شوفوا على هاد les produits تقدروا ديروا capture d'écran وتبعتوها la page اذا راكم حابين تكومونديو، et surtout غير واش يحب الخاطر. Donc عفايس genre بزاف شابين هكا في la pochette تاعك en tant que girl. Donc شوفوا les couleurs اللي فيها، واو شابين، marron، un rose poudré. حبيت et validé. هذا c'est quoi؟ Illuminateur longue tenue، hydratation 24 heures تاع Yves Saint Laurent. شوفوا انا هاد les gloss اللي يقتلوني، نحب عفسه simple هكا calme، ماشي حاجة تاتيري. هذا بزاف شباب. هادي مكتوبة فيها 5 minute Hollywood face on the go. ايه، عايزين نشوف 5 minutes. حبيت، واو. هذا وين فهمت علاش سماوها 5 minutes، ça veut dire que بهادي تقدروا تخدموا بها لما ديروا full face. مكتوبين هنايا face bronzer، هنا face powder، هنا matte blush، glowy blush. فوق عندكم eye smoke، eye ها ها و eye ها ها وحده اخرى، parce que vraiment مانيش نشوف l'essentiel ها وحده. او ماشي pigmenté، j'adore ال make up كي ما يكونش pigmenté باش تقدروا genre تدمجوا. Highlighter ياك؟ Yes، highlighter. نروحوا لهذا. هذا c'est quoi؟ Duo lèvres liquide، c'est marron chocolat. نخلطوها فوق ال rouge à lèvres. ريحته بزاف بنينه، صح شوكولا. هذا c'est quoi؟ C'est quoi ça؟ Gloss. وما ديروش عليا ياك، parce que des fois تهرب لي، تروح لي l'intelligence. دوكا لهاد الصغير، نحب les parfums، نموت عليهم، كامل نعرفهم à part هادي ما نعرفهاش. Oh my God، trouve attirante بزاف هادي attirante. هادي رايحة في ال floral، رايحة في ال floral، جو انوثه هيك، لطافه. Classe، جاية classe. العرايس حكموا هاد ال coffret 4 بارفان وبزاف هايلين les filles. شوفوا، oh my God، واو، naturel، يمد اللمعة بزاف شباب، légèrement la couleur تبان. Deuxième couleur، هذه تاني اللي راهي توجد في trousseau تاعها ولا تسحقوه بزاف parce que عندكم plusieurs فيه، j'adore. نروحوا لهاد ال rose، ريحتهم شحال تهبل. شوفوا les filles، oh my God. كملنا مع Rose Beauty. So اللي راهي ناوية تشري make up ولا déjà نوات تشريه، اللي راهي توجد في trousseau تاعها، نخلي لك la page Instagram تاع Rose Beauty، عندها un large choix في les produits. العفسة المليحه c'est que prix plus le choix، و même si عجبك عفسه هنايا عندي ديري capture وبعتيه لها. Bisous. Hello، واش رايكم في les vidéos اللي حطيتهم لكم دوكا؟ Parce que على بالي تحبوا هذاك le genre تاع les vidéos et تحبوا les produits. حنا نسا هكا نحبوا les produits cosmétiques، ال make-up، الروايح. المهم على بالي بلي هذا هو ال genre تاعكم، donc قلت والله غير كي ندير l'unboxing واش نشوف تشوفوا معايا. Et انا تاني نحب هاد الفقره، نشوفوا même les articles. عندي فيس هنايا، حبيت ندير لكم unboxing بصح ماشي اليوم، بالك غدوه الجمعه. Yes، بالك غدوه نديرو unboxing كيف كيف. كاينه فيس بزاف شابين ما بارطاجيتهمش معاكم، maybe today، tomorrow، okay. المهم اليوم ما باليش واش راح ندير عشاء. جيت اليوم للدار parce que كنت عند mes parents et tout. اليوم ما على باليش واش ندير عشاء، عطوني idée واش راكم ندير. هكا شوية روز بالدجاج. الدجاج كي هضر هذاك الطبيب بديت الدجاج بدا شوية قلبي يهرب منه. علاش؟ دوك نفهمكم. كامل normalement شفتو حكاية هذاك الطبيب اللي خرج واعطى نظام غذائي، تشوكينا كامل منه. Bien sûr كاين عفايس genre نحاهم بزاف، même فاكهة نحاها، الماء. قال لك genre صرح واحد التصريحات، حنا واش على بالنا وواش مداري ندير وواش مداري même الاطباء يهضروا، هو قال le contraire كامل. المهم كامل سمعتوا بهذه الحكايه، ولحد الان le monde راهو 50% معاه و50% ماشي معاه. بصح العفسة اللي راهي انا مشوكيتني c'est que كاين اللي تبعو عنده براو من امراض مزمنة غير من النظام تاعو. حنا normalement يقول لك اشرب 2 لترات في النهار مليح، 3 لترات مليح لل corps تاعك. هو قال شغل اصلا فضلات الماء، قال لك فضلات في كرشك. Imagine، قال لك pour rien اشرب، كي برك تحب تعطش اشرب normal عادي. و كاين عفايس ثاني واحد اخر، قال لك الدجاج فيه كذا وكذا، البيض، alors حنا معروفين البيض اللي يدير sport ولا قال لك مليح فيه البروتين. هو قال واحد التصريحات، ايا رانا بين وبين، انا وحده راني بين وبين. Okay، انا وحده دوكا وليت نشوف البيض بواحد وليت في علاش ديروا هكذا؟ اليوم جيت نحاسبكم. حليب قريب راح. Wait، علاش كي نحط لكم حاجه، bien sûr que كاين بنات تمتم وكاين بنات حتى نعاود زعما par exemple نلبسها la deuxième fois ولا نوريها la deuxième fois: ليليان منين جبتك؟ ليليان حطينا la page تاع هاد ال produit، ليليان هذاك c'est quoi؟ عاودي فكرينا. علاش la première fois ما تحكموش la page؟ اليوم ما نحط، راكم تسقسوني على الجبه، ما كاينش الجبه، انا خيطتها الجبه، خلاص c'est bon. ما نحطها لكمش هكا باش la prochaine fois كي نحط لكم ديروها في راسكم وتقارديوها. غلطوني يعني، اسمح لكم. المهم تاع اولمبيا دوك نحطها لكم هنايا. واش كومونديت؟ Des gâteaux هكا للعيد، bon بنيون، mais la déco شحال cute. شوفوا genre كيفاش هكذا، عيد اضحى مبارك. donc نحط لكم la page تاعها، كومونديو la quantité اللي راكم حابينها. بنيون تاعها بزاف بنين et la décoration هادي هايلة، genre تشبحي بها الطابله في العيد et tout. Donc دوك نخلي لكم la page تاعها، même les box هكا ديرهم. Bon انا حبيت هاد la quantité برك، نتوما دو la quantité اللي راكم حابين، وبزاف بنينه. دوك ندوق معاكم وحده parce que كومونديت في العيد الصغير. راكم تسمعوا في تقرميشه، بزاف بنينه، شهيتكم في الجنه. رايكم في الكاس هذا؟ جبتو من la Turquie. Bon هذا وحدو وهذه وحدها، mais انا درتهم هكا زعما بين زوج. واش رايكم في هذا الموديل اللي في؟ حبيتو؟ Cute. في شفتو هذاك المسلسل تاع انت من احببت؟ راكم تفرجوا فيه بزاف كامل، عجبتنا l'histoire et tout. راني في حلقة 65، راني نتفرج فيه في شاهد. قولوا لي برك ماشي حلقة اخيرة تاع 65؟ Parce que ما كاش موراها، malgré راهو يجوز في MBC 1 normalement. قالوا لي bon qualité شوية عيانه parce que راني contre-jour، قلتها لكم. La maladie du siècle هذه هي الزهايمر.